نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى والبغال والخيل، يعني وخلق الخيل، وهي اسم جنس لا واحد له من لفظه كالإبل والنساء. والبغال والحمير لتركبوها وزينة، يعني وجعلها زينة لكم مع المنافع التي فيها. واحتج بهذه الآية من حرم لحوم الخيل، وهو قول ابن عباس، وتلا هذه الآية فقال: هذه للركوب، وإليه ذهب الحكم ومالك وأبو حنيفة. وذهب جماعة إلى إباحة لحوم الخيل، وهو قول الحسن وشريح وعطاء وسعيد بن جبير، وبه قال الشافعي وأحمد وإسحاق. ومن أباحها قال: ليس المراد من الآية بيان التحليل والتحريم، بل المراد منه تعريف الله عباده نعمه وتنبيههم على كمال قدرته وحكمته. واحتجوا بما أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا سليمان بن حرب، حدثنا حماد بن زيد عن عمرو وهو ابن دينار، عن محمد بن علي عن جابر رضي الله عنه قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر ورخص في لحوم الخيل. أخبرنا أبو الفرج المظفر بن إسماعيل التميمي، أخبرنا أبو القاسم حمزة بن يوسف السهمي، أخبرنا أبو أحمد عبد الله بن عدي الحافظ، حدثنا الحسن بن الفرج، حدثنا عمرو بن خالد، حدثنا عبد الله بن عبد الكريم عن عطاء بن أبي رباح عن جابر أنهم كانوا يأكلون لحوم الخيل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونهى عن لحوم البغال والحمير. روي عن المقدام بن معدي كربة عن خالد بن الوليد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل لحوم الخيل والبغال والحمير، وإسناده ضعيف. ويخلق ما لا تعلمون، قيل يعني ما أعد الله في الجنة لأهلها وفي النار لأهلها مما لم تره عين ولم تسمعه أذن ولا خطر على قلب بشر. وقال قتادة يعني السوس في النبات والدود في الفواكه. قوله تعالى وعلى الله قصد السبيل، يعني بيان طريق الهدى من الضلالة، وقيل بيان الحق بالآيات والبراهين، والقصد الصراط المستقيم. ومنها جائر، يعني ومن السبيل جائر عن الاستقامة معوج، فالقصد من السبيل دين الإسلام، والجائر منها اليهودية والنصرانية وسائر ملل الكفر. قال جابر بن عبد الله: قصد السبيل بيان الشرائع والفرائض. وقال عبد الله بن المبارك وسهل بن عبد الله: قصد السبيل السنة. ومنها جائر الأهواء والبدع، دليله قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل ولو شاء لهداكم أجمعين. نظيره قوله تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. قوله عز وجل: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب تشربونه ومنه شجر، أي من ذلك الماء شرب أشجاركم وحياة نباتكم. وفيه يعني في الشجر تسيمون
ترعون مواشيكم ينبت لكم به، أي ينبت الله لكم به يعني بالماء الذي أنزل. وقرأ أبو بكر عن عاصم ننبت بالنون الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم ذلل لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات. النجوم حاطين عندي حتى والنجوم مسخرات حاطين بعد. والنجوم مسخرات مذللات بأمره أي بإذنه. وقرأ حفص والنجوم مسخرات بالرفع على الابتداء. يعني هذه قراءة أخرى لكن نعم بالرفع نعم. على الابتداء. نعم. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ خلق لكم لأجلكم، أي وسخر ما خلق لأجلكم في الأرض من الدواب والأشجار والثمار وغيرها مختلفا نصب على الحال ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون يعتبرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بعد أن ذكر الله عز وجل نعمة المخلوقات كما سبق في الدرس الماضي في قول الله عز وجل والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. وسبق معنا أن هذه السورة الكريمة سورة النحل هي سورة عدد الله عز وجل فيها النعم فتسمى سورة النعم، وابتدأها بالنعمة العظيمة الكبرى وهي نعمة الوحي والهداية التي ينزلها الله عز وجل على الرسل فيدلون الناس إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. هذه أول ما ذكر من النعم. وسبق معنا في سورة إبراهيم أن النعم نوعان، نعم دينية ونعم دنيوية، وأن الأعظم منها النعم الدينية، لأن النعم الدينية هي التي تبقى إلى ما بعد الموت إلى الآخرة، فيكون المهتدي بهذه النعمة يكون متنعما بها حتى بعد موته. أما النعم الدنيوية فإنها تنتهي بالحياة الدنيا، والنعم الدنيوية يشترك فيها الكافر والمسلم. أما النعم الدينية فليست إلا للمؤمن الذي يستجيب لأمر الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. هذه النعمة العظمى، نعمة الهداية والدين. ثم ذكر الله عز وجل نعما في هذه السورة. سبق معنا في الدرس الماضي أن الله عز وجل خص الأنعام بآية الأنعام، وسبق معنا أن الأنعام الله عز وجل ذكرها في آيات كثيرة من كتابه، كما في قول الله عز وجل أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. فامتن الله عز وجل على الخلق بهذه الأنعام التي هي الإبل والبقر والغنم، ولذلك شرع الله عز وجل فيها النسك والقربان والتقرب بالأضاحي والهدي، ولم يشرعه في غيرها. بعد ذلك قال الله عز وجل والخيل والبغال والحمير لتركبوها، فأشار إلى مخلوقات وحيوانات مسخرة أخرى. هذه الحيوانات هي الخيل والبغال والحمير. والخيل معروفة، ولذلك يعني
قال الخيل هي ليس لها مفرد من لفظها، والخيل هي الحيوان الذي جعله الله له صفات خاصة، وكتب الله عز وجل وعقد عليه ايش؟ الخير. الخيل معقود في نواصيها الخير، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. ففضلها الله عز وجل، وفيها جمال ويتجمل بها الناس، كما قال الله عز وجل: وزينة. وذكر الله عز وجل من شأنها أنها أشغلت نبي الله سليمان إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال: إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي، يعني هذه الخيل، فطفق مسحا فذبحها لله عز وجل لأنه تأخر عن الصلاة بس. فكيف بالذين يتأخرون وهو يستعرضها ليش؟ للقتال، جهاد في سبيل الله، لأنها هذه الخيل هي التي يقاتل عليها. وعقد الله عز وجل في نواصيها الخير إلى يوم القيامة، كما صح في ذلك الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهي مسخرة للركوب أيضا والزينة والقتال. وقد استدل بهذه الآية: والخيل والبغال والحمير لتركبوها، على حرمة لحوم الخيل، لأن الله عز وجل قرنها بما هو محرم قطعا وهو البغال والحمير. والآية التي قبلها ذكر الله عز وجل فيها الأنعام المأكولة. فهذه الخيل والبغال والحمير مسخرة للركوب ليست للأكل. وما سبق من الأنعام مسخر أيضا، منها ما هو للركوب كالإبل، ومنها ما هو للحرث كالبقر كما سبق معنا في الدرس الماضي، والغنم أيضا للدر والنسل، ويستفاد من أشعارها وأوبارها، ويستفاد من ألبانها وما ينتج منها. فهذه كلها نعم من الله عز وجل. لكن جماهير العلماء عليهم رحمة الله يقولون بجواز لحم الخيل لثبوت إباحته عن النبي صلى الله عليه وسلم. فقد ثبت في الصحيحين عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لحوم الحمر الأهلية، حمر البيضاء هذه المعروفة، والحمر الوحشية هي المخططة المعروفة، وأذن في لحوم الخيل، أذن في لحوم الخيل. وجاء في مسلم عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: نحرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا فأكلناه ونحن بالمدينة. فهذا يدل على جواز أكل لحم الخيل، وأن هذا هو القول الراجح من أقوال العلماء، وعليه جماهير أهل العلم. وأما من استدل بهذه الآية على حرمتها فليس في الآية متمسك ولا دليل، فإن الله ضمها مع المحرم في قوله: والخيل والبغال والحمير لتركبوها، وخرج هذا الضم مخرج الغالب، فإن غالب ما تستعمل الخيل ايش؟ للركوب والزينة. هل هو للأكل؟ هل رأيتم ذهب واحد المصرف قال بخيل؟ ما تذبح للخيل لأنها أنفس وأغلى من أن تذبح للخيل للأكل. لكن هل هي محرمة؟ لا، لثبوت الأدلة بجواز أكلها. فلو نفقت خيل فذبحت، يعني أصيبت مثلا انكسرت ولا كذا، ذبحت وأكل لحمها، لا، هذا مباح. لكن الأكثر من الاستفادة منها هو في الركوب والزينة، بقول الله عز وجل: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
فخرج مخرج الغالب، ضمها مع البغال والحمير، خرج مخرج الغالب، فامتن الله عز وجل به بركوبها وبالزينة بها لغلبته على ما سواه من أن تؤكل أو يستفاد منها بغير الأكل. نعم، البغل متولد من الحمار والفرس. الأمر الثاني في أن الآية ليس فيها دليل على حرمة لحوم الخيل، أن الآية مكية، سورة النحل مكية، والآية مكية نزلت قبل تحريم الحمر الأهلية. متى حرمت الحمر الأهلية؟ في خيبر، في سنة كم؟ سنة 7 للهجرة. فهذا قبل، هذه الآية نزلت قبل تحريم الحمر الأهلية، فليس في هذه الآية دليل على تحريم لحوم الخيل. وما ذكر عن ابن عباس كأنه يرى أن الأغلب في ذكر الخيل وفي فائدة الخيل هو الركوب، أما أنها محرمة فليست محرمة لثبوت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقوله جل وعلا ويخلق ما لا تعلمون، هنا قال والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال لم يسمه الله فالله أعلم، لم يسمه الله، ما سمى هذا الذي يخلقه جل وعلا، ونفى علم الخلق به، نفى علم الخلق وأنه يخلقه سبحانه ولا يعلمونه الخلق، وهذا هو الموافق للآية. فالله نفى العلم به فيوكل إلى عالمه سبحانه وهو الله، والله عز وجل. ولعلم الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله كلاما مفيدا في تفسيره في قوله ويخلق ما لا تعلمون، قال مما يكون بعد نزول القرآن من الأشياء التي يركبها الخلق في البر والبحر والجو ويستعملونها في منافعهم ومصالحهم، فإنه لم يذكرها بأعيانها، لأن الله تعالى لا يذكر في كتابه إلا ما يعرفه العباد أو يعرفون نظيره. أما ما ليس له نظير في زمانهم فإنه لو ذكر لم يعرفوه ولم يفهموا المراد منه، فيذكر اصطلاحا جامعا، فيذكر أصلا جامعا يدخل فيه ما يعلمون وما لا يعلمون، كما ذكر نعيم الجنة وسمى منه ما نعلم ونشاهد نظيره كالنخيل والأعناب والرمان، وأجمل ما لا نعرف له نظيرا في قوله فيهما من كل فاكهة زوجان. فكذلك هنا ذكر ما نعرفه من المراكب كالخيل والبغال والحمير والإبل والسفن، وأجمل الباقي في قوله ويخلق ما لا تعلمون. فالله عز وجل يخلق سبحانه، يخلق ما لا يعلمه البشر، في خلق يعلمه البشر وفي خلق لا يعلمه، إما لتأخره، فإن الله عز وجل جعل هذه المصنوعات والمخلوقات والمخترعات هذه كلها أذن الله عز وجل أن تكون متأخرة لحكمة بالغة، فالله حكيم سبحانه. وكل ما يخلقه البشر ويصنعه الصانعون كله من خلق الله عز وجل، وقد جاء في الحديث إن الله خلق كل صانع وصنعته، كل صانع وصنعته هو خلق الله عز وجل، فكل هذا يرد إلى الله عز وجل. ثم قال تعالى وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. لما ذكر الركوب على الإبل وعلى الخيل وعلى البغال وعلى الحمير، وأن هذا الركوب يسلك به الناس مسالك طرق يصلون بها إلى أهدافهم، وأشار إلى ذلك بقوله جل وعلا وتحمل أثقالكم إلى بلد، إلى غائية، يعني إلى أن تصلوا إلى البلد الذي لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، فهذا قصد وذهاب. فهنا بين الله عز وجل أن الطرق طريقان، طريق حسي يسلكه الناس في معايشهم،
وطريق معنوي عظيم، كما أن النعم نعم دينية ونعم دنيوية. فبين الله عز وجل في هذه الآية: وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. فقصد السبيل هنا قصد مصدر بمعنى قاصد، وهو الذي لا اعوجاج فيه، لا اعوجاج فيه. فطريق قاصد يعني طريق مستقيم لا اعوجاج فيه. ومنه قول الشاعر: ومن الطريقة جائر وهدى قصد السبيل ومنه ذو دخل. وقد ذكر المفسرون رحمهم الله في تفسير هذه الآية قولين: الأول وهو قول مجاهد، قال طريق الحق على الله، وعلى الله قصد السبيل يعني أنه طريق الحق على الله، يعني بمعنى أنه موصل إلى الله، يعني طريق الحق يسلك بك إيش؟ إلى الله، إلى ربك عز وجل. فهو الطريق المستقيم الذي يوصلك إلى ربك ويوصلك إلى مرضاة الله وإلى جنته. والقول الثاني وهو مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال يعني وعلى الله قصد السبيل يعني وعلى الله البيان، بيان الطريق الصحيح وبيان الهدى من الضلال. وهذا يدل عليه قوله تعالى: وإن علينا للهدى. فهذا الله عز وجل تكفل به وبينه: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، يدل الناس على الحق. هذا قول ثاني. والراجح والله أعلم القول الأول، أن على الله قصد السبيل يعني أن الله عز وجل جعل هذا الطريق الذي لا اعوجاج فيه يسلك بك إلى ربك عز وجل، لأن هذا المعنى قد تكرر في القرآن كثيرا. فقال جل وعلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقوله جل وعلا: وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ويؤيده من السنة حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خط خطا بيده ثم قال: هذا سبيل الله، يعني مستقيما. وخط خطوطا عن يمينه وعن شماله ثم قال: هذه السبل. ليس فيها سبيل إلا وعليه شيطان يدعو إليه، سبل الشيطان يدعو إليه. ثم قرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. فقول الله عز وجل: وعلى الله قصد السبيل يعني السبيل المستقيم القاصد الذي لا اعوجاج فيه هو الموصل إلى الله، وغيره الجائر الذي يسلك بالإنسان مسالك الردى ويسلك به مسالك الهوى ويسلك به مسالك الغواية. فيحذر الإنسان من هذه الطرق الملتوية ومنها البدع ومنها طرق الضلالة والغواية. سبيل الله بين واضح كما بين الله عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. وقال الله عز وجل في سورة الفاتحة: اهدنا ايش؟ صراط المستقيم، مستقيم، وهو الطريق الموصل إلى الله عز وجل. وقد رجح هذا القول الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره، وكذلك العلامة محمد الأمين الشنقيطي في أضواء البيان رجح هذا القول. وقوله تعالى: ولو شاء لهداكم أجمعين، يبين الله عز وجل أنه لو شاء هداية جميع الخلق لفعل سبحانه، لأنه الفعال لما يريد، لكن اقتضت مشيئته وحكمته جل في علاه أن ألا يكون ذلك. وهذا المعنى قد تكرر في القرآن كثيرا، وإذا تكرر ذكر شيء في القرآن فإن هذا المعنى له أهمية كبيرة وأهمية خاصة،
فينبغي لنا أن نتأمل هذه المعاني المكررة في القرآن وأن نقف عندها. وقد جاءت آيات في هذا المعنى كثيرة، كقول الله تعالى: ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. وقال جل وعلا: ولو شاء الله ما أشركوا. وقال جل وعلا: قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. سبحانه، شوف كيف يبين الله عز وجل هذه المعاني العظيمة ردا على الكافرين. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. وقال جل وعلا: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. وقال جل وعلا: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. وقال جل وعلا: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. وقال جل وعلا في ألف لام ميم سجدة: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. انظر كيف هذه الآيات تتكرر في هذا المعنى العظيم الجليل. ينبغي أن نقف عند هذا المعنى، أن الهداية بيد الله، ولو شاء الله لهدى الناس، لكن اقتضت مشيئته وحكمته ألا يكون ذلك. وغيرها من الآيات في هذا المعنى. ثم قال تعالى: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. وهذا امتنان آخر وذكر لنعمة عظيمة من النعم التي أنزلها الله على عباده، وهو هذا المطر الذي ينزله الله عز وجل من السحاب، وفيه مادة الحياة. وجعلنا من الماء كل شيء حي. فهذا الماء الذي نشربه هو سبب الحياة. لو أن انقطع الماء عن الإنسان أو عن الحيوان مات. ولذلك الله عز وجل قال: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. فالله هو الذي ينزله سبحانه. والمقصود بالسماء هنا العلو، لأن السحاب يكون في علو وفي بطن السماء عاليا. ثم إن الله ينزل المطر من خلاله، كما قال الله تعالى في آيات: ألم ترى أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء فترى الودق يخرج من خلاله. وقال في سورة أخرى: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله. يعني المطر يخرج من خلال هذا السحاب، كما نشاهد من آيات الله عز وجل العظيمة. وقوله ومنه شجر، أي أن الله ينبت الشجر في الأرض من ماء المطر، فيكون متاعا للناس ومتاعا للأنعام، كما قال جل وعلا: فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فهو متاع للناس وللأنعام. ومنه شجر فيه تسيمون أي ترعون. السوم هو الرعي، لذلك تسمى السائمة. الراعية السائمة، كما قال تعالى: الله الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. يشير الله عز وجل في ذلك آيات، فيها آيات. أين المعتبر؟ أين المتدبر؟ أين المتفكر؟ ينبغي يا إخواني أن ننتبه. هذه آيات عظيمة يشير الله إليها، أن نتدبر ونتفكر. فإن كنت من أولي النهى ففيها آية عظيمة لك، لأن الله عز وجل يقول:
إن في ذلك لآيات لأولي النهى أولي العقول، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ليلني منكم أولو الأحلام والنهى. وقوله تعالى ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون، يعني أن هذه النباتات والثمار التي الله عز وجل يخرجها بعد إنزال المطر، هذه النباتات والأشجار أنواع، فينبت الله عز وجل الزرع والزيتون والنخيل والأعناب، فمنها ما هو للإنسان ومنها ما هو للحيوان، كما في الآية السابقة من سورة عبسة فلينظر الإنسان إلى طعامه. هذه كلها يبين الله عز وجل أنها أنواع، منها ما يكون للإنسان ومنها ما يكون للحيوان، فيحمد العبد ربه عز وجل على هذه النعم. والحيوان مآله إيش؟ إلى الإنسان، فهو يأكل والإنسان ينتفع منه بركوبه وبدره إذا كان، أو وبكذلك أكله وأوبارها وأصوافها، كل هذه نعم من الله عز وجل. وفي التفكر في هذا الأمر آية عظيمة من الله عز وجل دالة على قدرة الله ورحمته سبحانه وفضله على عباده، فقال إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون في هذه الآيات. انظر كيف أن الله يعقب لآية لقوم يتذكرون لآيات لأولي النهى. هذا كله يعني يستحثنا ربنا تبارك وتعالى أن نتفكر ونتذكر وننظر ونتدبر، ولا تمضي هذه النعم العظيمة الجليلة الكبيرة مرورا كما تمر على الكافر، فإن الكافر لا يهتم بهذا ولا ينظر نعم الله عز وجل عليه. أما المؤمن فهو يشعر بنعمة الله عز وجل عليه، فيشكر ربه عز وجل على هذه النعم العظيمة التي يذكرها الله عز وجل ويسميها، ونحن نشهدها ونشاهدها ونستفيد منها. كل هذه نعم من نعم الله عز وجل. ثم قال جل وعلا وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. يعني وفي هذه الآية يذكر الله عز وجل ما أنعم الله عز وجل به علينا من الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم، كل هذه نعم وتسخير من الله عز وجل، كما قال جل وعلا مر معنا في سورة إبراهيم وسخر لكم الشمس والقمر آيتين وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. وقال جل وعلا إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. كل هذه آيات من آيات الله عز وجل. ثم قال تعالى وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. الذرء هنا هو الخلق، وقيل إنه الخلق بالتناسل والتولد، ولذلك يقال ذرية، وقيل هو عام في كل ما خلق الله عز وجل مما يتناسل ومما ينبته الله في الأرض ومن جميع المخلوقات، وهذا هو الأرجح فيشمل الحيوان والنبات. وفي قوله تعالى في الأرض حيث أسكن الله عز وجل بني آدم الأرض وهيأها له، كما قال جل وعلا والأرض وضعها للأنام. وقال جل وعلا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، وقال جل وعلا وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. فهذه الأرض هي مكان حياة الناس وحياة الإنسان، ولا صحة لمكان غير هذه الأرض يعيش عليه الإنسان أبدا. هذه الأرض هي التي هيأها الله عز وجل ووضعها للأنام. وقال جل وعلا هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه
وقوله جل وعلا مختلفا ألوانه يشير بهذا إلى المخلوقات المختلفة الألوان، وهذا عجيب من خلق الله عز وجل، عجيب من خلق الله. فمن تأمله في الإنسان والنبات والحيوان والطير والسمك في البحار وغيرها من عجائب الألوان لوجد في ذلك آية عظيمة، ألوان مختلفة. ومن هذه الحيوان ما يتلون أيضا، يتلون، أرأيتم ذلك؟ يتلون، يصير له لون ولون ولون، حتى بعضها يتلون بلون الغصن الذي يمشي عليه. هذه آية من آيات الله عز وجل. فالله عز وجل خلق هذه الألوان في مخلوقاته، كما قال جل وعلا: ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. رح المحلات الرخام وانظر الرخام الطبيعي، انظر ألوان مختلفة عجيبة، أنواع مختلفة كلها من الجبال. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. فالمؤمن إذا تأمل في هذه المخلوقات وهذه الآيات وهذه النعم العظيمة التي يذكرها الله عز وجل في آياته، خاصة في هذه السورة التي تسمى سورة النعم، يزداد إيمانا ويلهج بذكر الله وشكره ويشكر الله عز وجل على نعمه بلسانه وبعمله. فقد قال الله عز وجل: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فالشكر يكون باللسان وبالعمل، فيعمل بطاعة الله ويلهج بذكر الله ويحمد الله عز وجل على هذه النعم ويقوم بها على الوجه الذي يريد الله عز وجل. كما سخرها لك فأنت سخرها في طاعة الله عز وجل. هذه المخترعات والمصنوعات التي مرت يعني صارت في هذه الزمان المتأخر، هذه نعم من الله، الله عز وجل أذن بها لم تكن لتحصل لولا أن الله عز وجل هيأها ويسرها وأرشد الناس إليها، سواء كان الذي اكتشفها أو اخترعها مسلما أو كافر، فإن الله عز وجل هو الذي يسر ذلك. كما مر معنا في الحديث: إن الله خالق كل صانع وصنعته. فهذه المخترعات كلها نعم، فسخرها في طاعة الله واحمد ربك على أن يسرها الله لك، سهلها عليك، فتسافر في السيارة بسهولة، وتسافر بالقطار بسهولة، وتسافر بالطائرة بأسهل من ذلك، كلها نعم من الله، فتحمد الله عز وجل وتثني على الله عز وجل بما يسر وأنعم وأكرم في هذه المخلوقات وهذه المصنوعات التي سخر الإنسان لصناعتها، سخر الإنسان للنظر فيها حتى يحصل على هذه المخترعات النافعة المفيدة للإنسان. ونقف على قول الله عز وجل: إيش؟ وهو الذي سخر لكم البحر. نعم، لا خلصنا. وسخر لكم، هو الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه لحما طريا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم.